الطايف المانوس والمقصود، فيه الإطلال والأجواء الطبيعية. مختصين في صناعة الورد الطائفي والورد السلطاني اللي هو مميز عندنا، واللافندر والخزامة. نسوي منها زيوت البيور. احنا تميزنا بالورد السلطاني ودهن الورد السلطاني، وكذلك اللافندر والخزامة. والحمد لله عندنا كمية منتجات منها هنا. في عطر، سوينا عطور، سوينا خمريات، سوينا لوشنات برضه. وفي هذه برضه منتجات كلها تحويلية من زيوت الورد، زيوت البيور، وهي زيت البيور الورد وزيت الخزامة وزيت اللافندر. حياكم الله، شرفتونا. عندنا منتجات الورد الطائفي. طبعا احنا عندنا منتجات جديدة وفريدة السنة هذه، اللي هي عندنا زيت الورد الطائفي، وعندنا كمان معمول ورد الطائف، تمام. وعندنا موية الورد. طبعا موية الورد احنا اللي عندنا تكون نقية 100%. عندنا المعطرات، عندنا أشياء كثيرة مستخرجة من الورد الطائفي. احنا تبع أمانة الطائف، تبع البلدية، ودي الصالة الزراعية المكيفة اللي ده بتشمل نباتات الظل، النباتات الداخلية اللي بتعيش جوا المنازل، وبندي فكرة للمواطن عن كل شيء، من ري وتسميد وازاي يزرعها وازاي يعتني بيها وازاي يهتم بيها. والنباتات دي بتحتاج درجة حرارة معينة، بتكون داخل الصوبة الزراعية درجة الحرارة ما تزيدش عن 19 درجة مئوية، عشان النباتات بتحتاج الرطوبة، تمام. لو اتعرضت للشمس المباشرة بيبقى فيه خطأ على النبات نفسه. وكل النباتات اللي هنا نباتات بتعيش داخل المنازل. ورده الطايفي من خيرة المحصود، من جهوده للأحداث مرئية. وريحة الورد كأنه ريح مسك عود. والمناظر على الزوار وردية. وفي ارتفاعاته الجو فيه البراد يزود، كأنه طول السنة وأجواء شتوية. ونشكر وزارة الثقافة وأمانة الطايف على المجهود، ومن تعاون معهم لهم شكر وتحية، وسلامتكم.